أي بيزنس ناجح بيبقى مبني على مجموعة من الموارد، مما لا شك فيه إن من أهم الموارد دي هي الطاقة، أحد أهم العناصر اللي بتحدد تكلفة الإنتاج النهائية. استهلاك الطاقة بكفاءة هيوفر لك في التكاليف، وكمان هتبقى ساهمت في حماية البيئة من الانبعاثات الضارة واللي هتنعكس على صحتنا وصحة أولادنا. الايزو 50001 تم تطويره لمساعدة المؤسسات لتحسين كفاءة الطاقة. المواصفة بتوفر إطار عمل متكامل هيساعد أي مؤسسة في إدارة موارد الطاقة بشكل فعال وتحسين إنتاجيتها. المنافسة الشديدة في مجال الأعمال زودت الطلب من المؤسسات والشركات الصناعية على الخبراء اللي عندهم المعرفة والخبرة لتطبيق نظم إدارة الطاقة. لو أنت حاليا بتعمل في مجال إدارة وكفاءة الطاقة، لو أنت كنت صاحب مؤسسة أو بتدير نشاط صناعي أو تجاري، لو أنت مهتم بأنك تطور الكارير بتاعك وتضيف له حاجة مهمة جدا في وقتنا الحالي، وهي إزاي تحسن كفاءة الطاقة والمعدات بتاعة مصنعك، الكورس ده ليه. اهلا ومرحبا بكم في كورس نظام اداره الطاقه Energy Management System، واللي هنشرحه طبقا للمواصفه القياسيه الدوليه ايزو 50001 لسنه 2018. في الكورس بتاعنا هنعرف الريكوايرمنت بتاعه الايزو 50001 لسنه 2018، في ازاي نعمل ديزاين وامبلمنتيشن Energy Management System از بروجكت. هنمشي مع بعض خطوه بخطوه في عمليه التطبيق، والكورس هيبقى تقريبا زي الاستشاري الخاص بتاعك في تطبيق النظام. هنعرف الفرق بين الانرجي بيز لاين والانرجي بيرفورمانس انديكيتور والانرجي ريفيو وكل الترمينولوجيز اللي لها علاقه بنظم اداره الطاقه. هنعرف البيديكال سايكل ترتيبها عامل ازاي في ال 50001 البلان دو تشيك اكت. بعد ما نخلص السيستم بتاعنا نبتدي نعمل مانجمنت ريفيو ونعرض الشغل اللي احنا عملناه وازاي هو ساهم في تحسين الاداء، خاصة أداء الطاقة وكفاءة الطاقة في المصنع للإدارة العليا، فإزاي نعمل انترنال اوديت عندنا جوه الفاسيلتي بتاعنا أو الباوندرز بتاعتنا عشان نطمن إن احنا توافقنا مع المتطلبات الخاصة بنظام إدارة الطاقة، ونعد نفسنا للمراجعة الخارجية. الكورس بتاعنا مش بس يعتمد على تطبيق نظام إداري، ولكن هنستخدم فيه تولز وهنعمل براكتيكال امبلمنتيشن داتا اناليسيز، ازاي نكولكت الداتا ونعمل لها اناليسيز ونطلع فرص، والفرص دي ندرسها ونحولها لمشاريع ونعمل لها ايكونوميك اناليسيز عندنا ونشوف منها ايه المشروعات الفايبل اللي ممكن نطبقها جوه. انا ابراهيم قشانة، ماجستير في علوم وسياسات الطاقه جامعه اجيب كوريا الجنوبيه، وخبير نظم اداره وكفاءه الطاقه. برحب بحضرتكم واتمنى اشوفكم في الكورس.